السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة يا جماعة يعني يوم كان جميل، وعايزة ابتدي معاكم كده بذكر الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة أنا كنت في شاطئ نيول بروفاج، ده في اسكندرية، في 45 بالظبط، أمام فتح الله. بجد كان يوم رائع وجميل. الشط كان جميل، في نظام. من أول ما دخلنا البوابة وإحنا بصراحة بنتعامل معاملة كويسة جدا، والتذاكر بتاعة الدخول كانت كويسة ومناسبة للجميع. 45 جنيه، 25 جنيه سوري الفرد. احنا كنا يعني الأربع أفراد بياخدوا ترابيزة 100 جنيه. والله جميلة جميلة جميلة. يعني احنا كنا حوالي 12 فرد، بصراحة خدنا 3 ترابيزات ودفعنا 300 جنيه. يعني بصراحة ربنا يعني كنا مبسوطين وفرحانين. المية جميلة، الشط جميل، في نظافة. كان يوم ممتع ويوم جميل بجد، والله أحلى يوم في حياتي قضيته مع أصحابي وأخواتي.